ثلاث ايام غبار واحنا ما جينا اسطبل لان كان عندنا اعراس وحفلات الفرقه فرقه صقرين الشعبيه ايش كثر ما نقول لكم فرقه صقرين وكان عندنا مناسبات شوي معزومين ووجبناهم ثلاث ايام ما جينا الاسطبل قلنا اكيد تراب واحنا الاسطبل بوجه الغبره شوفوا تراب الاسطبل شوفوا يا جماعه شوفوا ايش كثره لحظه بنوثق شوف ايش كثره شوفوا هذا تراب كان ممتلئ الحوش منه حوش الاسطبل وكان المطبخ هذا الطباخ يعطيك العافيه ابو حمدي الله يعافيك هذا متر تراب وكانكم والله كان الحمام بعد امس تراب هذا العامل عامل شريف